ما شلون ينكت خطية. ديدان، واو بعد ديدان، باو انكت انكت يا بعد الروح. اي شوف ذبش كبرها، باو عمي مو علاج هذا، طرقاعة. نعم ان عباس قال ما استعمله، هذا قوي. كلها تنكت الطيور. ما صار. بابا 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 ضحاي. ضحاي. إيه. مات قلبي منورني وردة. ديدان اليوم ديدان.